بعد ما الموسم انتهى عايزين نسال لعيبه النادي الاهلي سؤال: هل النهارده انتوا راضيين عن الاداء اللي انتوا قدمتوه السنه اللي فاتت؟ يعني كل واحد كده قاعد مع نفسه كده مرضي بالاداء اللي قدمه وبالمبالغ اللي هو بياخدها والمبالغ الكبيره جدا اللي احنا كجماهير بنتكلم فيها وبنقول يعني ان دي ارقام فلكيه، سواء تريزيجيه او اشرف بن شرقي او محمد علي بن رمضان او زيزو واكتر من لعيب. يعني انت جايبهم بارقام وبياخدوا ارقام بسم الله ما شاء الله. هل النهارده راضيين عن الاداء اللي هم عملوه السنه اللي فاتت؟ هل النادي الاهلي ينفع يخرج بموسم صفري؟ ما تقوليش بطوله كاس السوبر، عشان كاس السوبر دي بتاعت السنه اللي كانت قبلها، فانا ما بحسبهاش بطوله تبع للسنه دي. ولكن النهارده لازم كل لعيب يقعد مع نفسه كده ويفكر هل الفلوس اللي هو خدها دي بما يرضي الله سبحانه وتعالى هو تعب بيها في الملعب وعمل بيها اداء وقدر ان هو يعمل اللي عليه. ولكن انت النهارده بعد نهايه الموسم لازم تيجي تحاسب نفسك وتعرف انت مشكلتك بدات منين، علشان تقدر تشوف الموضوع باكتر من زاويه. تقدر النهارده ان انت تاخد بالك من الحاجات اللي ممكن تحصل لك الموسم اللي جاي، لان انت النهارده زي ما احنا عارفين النادي الاهلي هيلعب في الكونفدراليه، مفيش معاه غير الدوري. يعني هنتحمل السنه دي في الكونفدراليه، كتير من الفرق بيحصل معاها الدروب ده، ولكن كل الناس لازم تقف على اخطائها. انت اخطات من اول ما الكابتن سيد عبد الحفيظ، او من اول ما اقلت الكابتن سيد عبد الحفيظ وبدات الدنيا تفك شويه في النادي الاهلي. الراجل تحس كولر كان خد فتره تايه، مش عارف يعني، بتحس ان هو ما عندوش سيطره على الفرقه، تحس ان هو فقد الكابتن سيد عبد الحفيظ جدا. ودي كانت بدايه المشكله للنادي الاهلي. المشكله الثانيه بعد ماتش صن داونز اللي النادي الاهلي تعادل فيه 1-1 وخرجنا من دوري ابطال افريقيا، خدت قرار ان انت تقيل المدير الفني.